وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت وعمل صالحا فله أجر من علمت نفس ما أحضرت فلا وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين يستمعون لربنا وإنهم لا يغني من الحق شيئا فأعرض عنه وتولى عن ذكرنا ولم يؤمن بالحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن يهتدى وأعلم بمن ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيف ولما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأعطيها قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة من وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى ألد وأنا عجوز وأنا بعد شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا وتعالى من دون الله رحمة الله وبركاته